ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل مع بعض مخلل القرنبيط واللفت، وهقول لكم على سر اللون الاحمر الحلو بتاع المحلات، وعملنا كمان مع بعض تشكيله مخللات حلوه جدا. هسيب لكم اللينكات بتاعتها تحت في صندوق الوصف. ويلا بينا نبدا الفيديو، وما تنسيش تدعميني بلايك وكومنت حلو. ويلا بينا نبدا. اول حاجه هنجهز كميه القرنبيط اللي هنستخدمها ونقطعه صغير بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، واحطه في ميه مغليه مع شويه ملح عشان ما يطولش معايا في التخليل. وهحضر كمان كميه اللفت اللي عندي ومقطعاه بالشكل المزجزج ده. هبتدي بقى اجيب بوله كبيره كده وانزل بكل كميه القرنبيط في البوله، وبعدين هحط عليها كمان كل كميه اللفت. واللفت زي ما قلنا في الفيديوهات اللي فاتت اننا بنرش عليه شويه ملح ونسيبه يخر الميه المره بتاعته. نطقته بقى كده عشان يبقى متقلب كله مع بعضه بالشكل ده، وهركنه على جنب عشان نبدا نعمل محلول الملح بتاعنا. عندي بوله بقى فيها الميه اللي غليت فيها القرنبيط، هستخدمها لما تبرد عادي جدا. وعندي بقى كوبايه من ميه البنجر، ودي هتديكي لون احمر حلو جدا لللفت والقرنبيط بتوعك، بيكون شكله ولونه زي بتاع المحلات بالظبط. هحط كمان عليهم 3 معالق من الملح عشان انا حاطه في اللفت ملح، وكمان القرنبيط مغلي بميه وملح. وهحط كمان حبه من الشطه كده لو عايزينه يكون حامي، ومعلقه من السكر، ودي عشان القرنبيط يحتفظ بالقرمشه بتاعته. اقلب بقى كل الحاجات دي مع بعض كويس جدا جدا عشان الملح يدوب ويملح الميه بتاعتي كويس. وبعد كده هركنه على جنب، وهجيب بقى البرطمان بتاعي اللي هعبي فيه المخلل، وهبتدي بقى اعبي كل كميه المخلل بتاعتي في البرطمان بالشكل ده لحد لما احط كل الكميه بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده بقى هجيب المحلول اللي عملناه وهبتدي اصبه على القرنبيط واللفت بتوعي، والميه لازم تغطي المخلل كله للاخر زي ما قلت لكم قبل كده. غطيت بقى كل كميه المخلل بتاعتي بالميه كده، وهبتدي اقفل البرطمان كويس جدا عشان ما يدخلوش اي هواء نهائي، وهقلبه كده عشان الميه كلها تتلون بلون البنجر. وهشيله بقى على جنب، وهيكون جاهز معاكي ان شاء الله على رمضان وتكليب الف هنا وشفا. ولو وصلتي لاخر الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتدعميني بكومنت حلو، واشوفكم في وصفات جديده.